أحسن. والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. إذا السماء الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما سبحان الله. كلا تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما ثم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم سبح باسم ربك أحسن الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبحان الله والذي أخرج المرعى وجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما أحسن إنه يعلم